رشاد جايز يلا ضع بسرعة. دايما بقلنا هيك بكون عم يكذب علينا. ايه ولا مش عم كذب، أنا بصدقه أبدا. بنت كثير حلوة عم ترقص، تعالوا شوفوها. ولا مش عم كذب، يلا.